وشوف يعني كانوا لاعبين الاثنين على الكرة. صحيح. ظن الدفاع أنه رقم 4 سيسدد. صحيح. لكن الحال كان عكس هذا، ذهب يعني للتسديد إيفيكا جيرلي. خمس الجدار حاسس يكون كلش بعيد، شوف لما سوى خطوتين صعب يوصلها بالضبط على طريقة بلاتيني يعني، بالضبط. على بلاتيني.